إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. دور على الدار يا بودني وشوف الويفي فين كاين. دور على الدار يا بودني وشوف الويفي فين كاين. يا بودني يا بودني بودني حصلت تاني. احنا وراك والزمان طويل ابو ودنين. قلت لك داوي خاوي. محزب مجموعه ديال العصابه، مجموعه ديال الشفاره. الويفي ما عندكم صاحب نفسك كتقول بانني انا كنهز التليفون وتلقى ندور في الدار فين كاين الويفي. يا لا تدلي ولا عار. دولة البترول والغاز حتى الدول كيما قلت التنيت حرب اهليه وعندهم الويفي. العالم كامل عنده الويفي الا الجزائر. زلنا حنايا في 2021 تتمشى في الدار تاعك وتحوس على قنت وين كاين الريزو، ما تكش تتبع عن ديبا في تلفزيون هاي راحت هاي الريزو نقص. وين رانا رايحين كيما هاك؟ اذا كان فيه مريض وراهي ليكرون راه يتمشى والطبيب راه يديكتي له وتروح لا كونيكسيون سي بور ان كارديوبات سي اون افير دو سكوند او مات باسكو الكونيكسيون راحت. الدولة يمكن تمشى بدون ويفي. حنا الان في 2021 باقي كتهضر على الويفي ما كاينش. انت كتفضح راسك، كتفضح العصابه الاجراميه براسك، كتقول بان شفرتونا ما خلي وما عندكش الجرأه، ما عندكش الجرأه لانك كلب. ما عندكش الجرأه تفضح هذوك الشركات اللي كدير ثلاثه الشركات تقولوا بالاسم ديالهم. ما قدرتش تقولهم انت صحفي اعلامي. فين هي الحريه؟ علاش خايف ابو ودنين؟ علاش خايف؟ وقول قر المغاربه بغا يشوفوا وصمه عار في الجزائر. دور على الدار يا بودني وشوف الويفي فين كاين. دور على الدار يا بودني وشوف الويفي فين كاين. يا بودني اخواني اخواتي مع التعليقات ان شاء الله تعالى، وغادي ندوزو كل مره نديرو تعليق والاشاره. فيوم السبت كل يوم السبت غادي نديرو لايف مباشر وغنتسنتو التعليقات المباشره ديالكم باذن الله تعالى. اللقاء غادي يكون مع الثامنه مساء، دائما مع الثامنه مساء يوم السبت، فكونوا معنا في الموعد. غنبداو ان شاء الله تعالى مع اول تعليق. احمد جواد بن جلون تويمي من سويسرا. تنسلم عليك السي المهاجر وتنحييك على هاد الوطنيه ديالك. وقالش الودنين راه خصو يمشي يشيط سنانو ويمشي يشوف الدونتيس، راه ولا يكمي جوج باكيات الكارو وتيطاول على مولاي الحسن قال لك غادي يقطع صبعو. انا بغيتو يقطع ليه دوك الودنين ينقص ليه منهم. وتبارك الله عليك السي المهاجر. السلام عليكم، كي داير الاخ؟ بخير لاباس؟ كلشي بخير؟ معك الاخ من عملات فروزينوني. هذاك بودنين عجبتيني فيه وزيدو. قول لي يا الشيبه العاصيه بقى فيك نهار بحال لاسورانس ومحيه على المغاربه اللي عندهم الكرامه ديالهم. واش فهمتي ولا لا؟ عطيه تا يطيب تا يستقل من الاذاعه قل لي مولاه. جزاك الله خيرا. السلام عليكم عبد الرزاق اخويا، بخير؟ معك خالد من نيويورك. عندي واحد السؤال مهم. علاش دابا بودنين ما يطيرش بودنيه؟ فهمتيني؟ تنفكر فيها يطير بودنيه ويجيب لهم اللقاح من الشينوا ولا من شي بلاصه، فهمتيني؟ ولا من... خصك تقولها له شي نهار قالك تيضرب غير شي جوج ضربات بودنيه تيطير. سبحان الله، فهمتيني؟ يطير يمشي يجيب لهم من الشينوا ولا شي حاجه. المهم راه كنشجعوك اخي عبد الرزاق من نيويورك هنا وكنتفرجوا عليك. تبارك الله عليك، عطي البنادم بين لهم المغاربه فين واصلين. تبارك الله. وداك الشيء واش حنا خرجنا اوروبا وخرجنا الميريكان باش نسرقوا ونشفروا؟ والله العظيم كنت نشوف حياتهم هنا في نيويورك قسما بالله لا حياه لمن تنادي. والله الا عليني ساعه غير الشفاره وبنادم كيجي غير باش يسرق. فين ما مشيتي كتلقاهم كيشفروا والحباسات والروينه مع لا حياه لمن تنادي قسما بالله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم من جديد في قناة صوت المهاجر تي في، دائما مع أبو ودني. غادي نتكلموا الآن على واحد الشوهة اللي هي كبيرة. بودنين في الحقيقة تفضح حتى الجزائريين، تفضح لأنهم حاروا معاه، جابوه خصيصا باش يعاير المغرب ويشتم المغرب. وهي المغرب شوية كيدور لهم كيقول لهم اجيو انتوما كيفاش المغرب عنده الانترنت وحنا ما عندناش الانترنت. شو مو عيبو صاحب. وفي واحد البرنامج كيقول الواحد يمشي لوبيتال ماشي بلاش انترنت يموت.
عمليه تخدم يوقف الانترنت، واحد عنده القلب يموت، واحد مريض بغى ورقه يقولوا ما كاينش انترنت، واحد يمشي للكيس يمشي يبغي يدير الفلوس يقول لي ما كاينش انترنت، واحد يمشي للوطيل يبغي يباغي بانكومات يخلص بانكومات ما كاينش انترنت، واحد يبغي يمشي للمطعم ما عندوش الفلوس ما عندوش فلوس كاس يبغي يخلص الانترنت يقول لي ما عندناش، بغي يخلص بالفلوس يقول لي ما عندنا بانكومات يقول لي ما عندناش انترنت. حشومه وعيب وعار يا صاحبي. دولة البترول والغاز بدون انترنت بدون كونيكسيون مصيبة كبيرة. واخواني اخواتي غادي تكون عندنا حلقة جميلة جدا وغادي تلقاو مع بودنين اللي غادي يشرح لكم الوضعية المجرية ديال الكونيكسيون. راه كوميدي والله في نفس الوقت كوميدي وحمق، حاروا معاه حتى هما حاروا معاه، تيفضح الجزائريين وكيقول لهم بان حتى الناس عندهم حرب اهليه وعندنا الانترنت، حنا ما عندناش الانترنت. بغا نديروا لقاءات حنا بعد في عصر كوفيد كي غادي نديروا؟ ما عندناش الانترنت. الفلاحه بغات تمشى خاصها انترنت، ما عندناش الانترنت. الاقتصاد ديالنا في خطر، السيوله في خطر، نحن في خطر، مصيبه. ضحكتوا علينا، تخصوا فلوس وزاره الاتصالات والبريد والمواصلات على الاوراق ودوا الفلوس. حشومه عيب عار عليكم بودني. الله لا برافو عليك بودني. بعض المرات كتعجبني لما كتقول الحقيقه، ممكن تقول الحقيقه كتعجبني، تقول الحقيقه نكايت. علاش؟ لانك كتبغي تقارن نفسك معانا، كتنوض فيك بجنون وكتخرج وكتتكلم كتبرد غديدك في الجزائريه. كيفاش هادو عندهم انترنت وحنا ما عندناش؟ دول افريقيا عندهم انترنت وحنا ما عندناش. 2020 يا بو 2021 يا بودنين 2021 الناس وصلت الناس كما كنهضر مع واحد الاخت قالت لي الصينيه الان يا بودنين. اسمع يا بودنين، اسمع صاحب باقي كتهضر على الانترنت. العالم كامل عنده انترنت الا نتوما. الصين دابا صنعوا دابا المتروات الترانات الطاكسيات غير عيط زي الطاكسي بلا سيفور يجي عندك يهزك ويديك. والان دايرين واحد البروجي في فرنسا اللي دايرين فيه البورصه وكذا منذ 5 سنوات غتكون في فرنسا. غير ركب يديك الطوبيس تمشي، غتكون سياره ركب مع راسك نعس دير لادريس غتوصلك حتى لبلاصه فين كاين. وانت باقي كتحيل وانت باقي يا دوله البترول والغاز كتهضروا على الويفي. واحد عجبني بواحد الحلقه قال لي وزاره الكونيكسيون وزير كيهضر تيقول حنا ما عندناش كونيكسيون. علاش؟ لان الخط اللي دايرينه تحت البحر لانه ضعيف وكيتقطع. راه مصيبه كبيره صح، مصيبه كبيره بودنين. حصلت الثاني راه مصيبه بودنين لما تسيب واحد خارج كيهضر على الكونيكسيون، كيهضر الويفي. والدوله صح كي غدير الدوله تقوم بالسياسه كونيكسيون مين كتخدم؟ عصر الرقمنه، عصر التكنولوجيا، ما عندكمش الويفي وكتهضر علينا كتكلم علينا حنا كتقول لنا ما عندكم والو. تا اخر شيء عندك حنا غزينا العالم كله، تا افريقيا دينا لها الكونيكسيون، دينا لها الانترنت. عندنا مجموعه ديال الفروع، عندنا مجموعه مجموعه ديال الشبكات ديال الانترنت، انوي، المواصلات، اوغوز وهلما جرا. كاين الخير موجود، الخير كل شيء عنده الكونيكسيون. وواحد يبري عليه في القنت فين كاين ويجي عاد عباد الله واجي الكونيكسيون كاين هنا وطاب لنا وسير يا احمد وسير يا حميده وسير يا المعطي وسير فين كاين الكونيكسيون. ياخذوا 5 دقائق تقطع عليه الكونيكسيون. الجزائر وكونيكسيون. بزاف عليكم انكم تقدروا انكم توصلوا لينا. غادي نخليكم مع بودنين. شوفوا بودنين غادي يعجبكم اليوم، والله كيعجبكم بودنين، غادي يعجبكم بودنين اليوم. وشوف الطريقه باش كيهضر، الحرقه باش كيهضر، الغديد ديالو الكونيكسيون. شوفوا معايا حلقه مثيره وشدوها حتى الاخر. وقت يهضر شويه بالفرنساوي صبروا. حلقه غادي تكون فيها غير 3 دقائق و10 ثواني وتفرجوا لي في بودنين. غيبرد لكم غديدكم في الجزائريه، في دوله الذل والعار والشقاء. يلا تفرجوا معايا على بركه الله. يلا بودنين ارى برا. ولكن وراك يا وزير البريد والمواصلات، باسكو هذا الشيء هذا اذا كان فيه مريض وراهي ليكرون راه يتمشى والطبيب راه يديكتي له وتروح لا كونيكسيون، سي بور ان كارديوبات سي اون افير دو سكوند او مات، باسكو الكونيكسيون راحت. دونك قدامنا نلحقوا هذا الشيء. حنا عندنا قطاع واحد في الجزائر اللي لازم له هو يخدم 24 sur 24
72 heures c'est 72 heures. يا جماعة البريد الموصل ما تحبسوش. Vous êtes en retard. Par rapport à tout le reste, vous êtes en retard. Vous retardez les projets de l'Algérie de demain. لأن اليوم مع الكوفيد أنا شاهدنا باللي العالم كامل يخدم à distance. Les conférences au niveau international, l'Assemblée générale de l'ONU se font à distance. Les entreprises algériennes privées ou étatiques, elles sont condamnées demain à travailler à distance parce que الاقتصاد ما نحبسوش. Il faut qu'on s'adapte aux moyens de demain. Si demain on ne peut plus voyager, si demain on ne peut plus se rencontrer, ما نتلاقاوش وما نسافروش، لازم نكملوا النشاط تاعنا عن بعد عن طريق الانترنت. Donc vous êtes en retard. Le débit, البارح ما كاش كاع et tous les opérateurs هادو اللي جبتوهم هادو ما نبغيش نقول السماوات باسكو ما نقول ولا ما نقولش الجزائر على بالهم شكون شحال عندنا من اوبيراتور عندنا ثلاثه زلنا حنايا في 2021 تتمشى في الدار تاعك وتحوس على قنت وين كاين الريزو ما تكش تتبع عن ديبا في تلفزيون هاي راحت هاي الريزو نقص وين رانا رايحين كيما هاك arrêtez s'il vous plaît travaillez au lieu d'aller faire des conférences des interviews في les radios pour promettre ce que vous n'avez pas خدموا ما تهضروش خدموا نهار اللي تكملوا قولوا لنا شكاين باسكو كاع اللي قلتوا لنا جوسكا بريزون ما كاش بروبليم تاع السيوله مازال بروبليم تاع الانترنت مازال دونك arrêtez de promettre des choses que vous n'avez pas ما توعدوش الشعب بحاجه اللي ما عندكمش. C'est le seul secteur qui est en retard et c'est pas la faute du ministre qui est actuellement mais la faute à ceux qui ont géré le département avant وكلاونا 350 مليون دولار باش داروا حوايج اللي ما عندناش داروهم وراقي برك خلصوهم برك كاش. كاين بلدان افريقيه كان اللي راهي في حرب اهليه ما عندها الانترنت خير منا حنايا الريزو تاعهم خير من تاعنا. On ne peut pas continuer comme ça. Donc tous les projets هادو كيما تاع سي بن بوزيد كيما لو ترافاي ا ديستونس كيف المفاوضات مع الخارج عن طريق لي فيزيو كونفيرونس لازم ننشطوا الاقتصاد تاعنا غدوه حتى في الفلاحه وزافي اترافير لا كونيكسيون لاروزاج ا ديستونس بالبورتابل تاعك تاروزي الفلاحه تاعك. تو سا اون لورا با باسكو انا نحوسوا ننشطوا الاقتصاد. دونك لي بوست تيليكومونيكاسيون قاعدين كيما هكا ما نطيقوش نهضوا بجزائر جديده اقتصاديا. Vous êtes vraiment à la traîne, vous êtes vraiment en retard. والله يهديكم انا راكم جزائريين كيما شفتوه يا اخواني شفتيه بودني قلت لك راك عا كتلعب بلا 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 ياك هاتا بنفسك كتقول بان دولة عصابة شفارة حتى لو في ما فرمت لي لعنة الله عليك الى يوم الدين. مصيبة شوهتونا والله الا شوهتونا. دولة ديال 2021 ما عندكمش انترنت يا سلام. المهم اخواني اخواتي اللي شاف الفيديو حاول يبارطاجي ولنا حلقة مقبلة حول كذلك بودني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.